يشتمل منتجع ماريوت على مسبح واسع ونادي صحي وجزيرة خاصة به مع شاطئ خاص، وتوفر جميع الغرف إطلالات على البحر الأحمر. ويبعد المنتجع مسافة 10 دقائق بالسيارة عن مارينا الغردقة. تحتوي الغرف على تلفزيون مع قنوات فضائية وميني بار وصندوق ودائع آمن، كما يشتمل الحمام على مجفف شعر، وتضم بعض الغرف شرفة مع إطلال على البحر. يتم تقديم بوفيه إفطار كبير كل صباح في مطعم شروق أو على التراس الخارجي الذي يوفر إطلالات على البحر، كما يتم تقديم وجبات الغداء الخفيفة في المطعم المجاور للمسبح. ويقدم مطعم توسكاني العشاء الشهي في الهواء الطلق. يقع النادي الصحي بالفندق في مبنى منفصل ويوفر غرف مساج، ويمكن للضيوف محب الرياضة لعب التنس أو الاستمتاع بأداء التمارين في جيم كبير لدى منتجع ماريوت. يوفر منتجع ماريوت الغردقة كراسي للتشمس ومناشف على الشاطئ لراحة الضيوف. يوفر فناء الفندق الكبير المفتوح مكانا لطيفا يمكن فيه الاستمتاع بالأرجيلة المصرية أو تناول المشروبات. يقع منتجع ماريوت الغردقة على بعد 8 كيلومتر من حي الدهار في وسط المدينة، ويبعد المطار عن المنتجع 10 دقائق فقط بالسيارة. بشكل عام تقييم الفندق 8.4 وهو تقييم جيد جدا.